Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم الا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفة توصيل إضافية. كلنا بنعرف انه كل اعصاب جسم الانسان موصولين بالاجرين، وكلنا بنحب نعمل foot massage. هال foot massager الاصلية مزوده بباك فينا نعبي مي اذا بدنا، كما فينا نعمل foot massage بلا مي. وفي حال بدنا مساج مع مي بنقدر نخليها على حرارتها الطبيعية، وفيها ال foot massager تسخن المي كمان اذا حبينا. والباك كعب وكاوتشوك لحتى ما تزحط الاجر ابدا. نحن ما قلنا الا ندورها ونحط اجرينا فيها، كما انها مزوده برولو متحرك لحتى نعمل مساج للاماكن يلي بدنا نعملها مساج بكتير دقه. فيها زر على الواحد بتعمل بس مساج، على اثنين بتسخن المي مع whirl يعني بتفقفق، وعلى ثلاثة بتعملنا مساج مع whirl بمي فاتره. رائعة بالشكل والاداء هال foot ال massager الأصلية، فيكن تحصلوا عليها ب$60 بس. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. إذا في كتير شوب، أسرع وأهين طريقة لتبريد حيلا غرفة InstaFresh، من أحدث تكنولوجيا لترطيب وتبريد الجو. هي عبارة عن هالمكنة يلي ما قلنا إلا نعبيها مي بس ونوصلها بالكهرباء وندورها ونتركها تشتغل، وهي كفيلة بتبريد الغرفة يلي نحن قاعدين فيها. InstaFresh مش بس بتبرد الجو، بتنقي الهواء الملوث كمان، وأهم شيء إنه فينا ننقلها من غرفة لغرفة، وبتمشي على 3 سرعات. InstaFresh ما بتأذي البيئة، وفيكن تحصلوا عليها ب$59 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. قد بنتعذب تنلاقي المخدة يلي بتريحنا، وأوقات بالسفر بنضطر ناخد مخدتنا معنا يلي معودين عليها. مع Air Pillow ما بقى نعطل هالهم، لأنه بتناسب كل الناس. فيها 65 مليون ميكروبي، بس نحط راسنا عليها هي بتتأقلم على الوضعية يلي أخدناها ويلي بتناسبنا، وبتحافظ على وضعية جالسة للعمود الفقري من الرقبة لأسفل الظهر. يعني ليلي عندهم وجع ظهر كتير رح يستفيدوا ويرتاحوا بس يستعملوا Air Pillow. مغلفة بقماش بيتنفس لنومة منعشة وصحية أكتر. وهالمخدة لأنها مش قاسية بتمنع تجاعيد الوجه إنه يطوروا أو يزيدوا، كما أنها بتساعدنا على عدم الشخير لأنه وضعيتنا بتكون سليمة كل الليل. Air Pillow فيكن تحصلوا عليها ب$26 بس وين ما كنتوا بلبنان. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. قد بنتمنى يكون عنا معدة وبطن flat، بس هيدا من دون شغل كتير وعذاب ونوادي رياضية ورجيم كمان. بس مع Vibratone Max الجديد انحلت هالمشكلة. Vibratone Max كتير قوي وسريع، بيبرم لحد 900 برمة بدقيقة تيعطينا النتيجة اللي بدنا إياها، والنتيجة هي تكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها وشد العضل وإزالة الترهلات تيصير عنا الجسم يلي على طول بنحب يكون عنا إياه. Vibratone Max فينا نستعمله نحن وعم نحضر TV، أو نحن وعم نقرا بالتخت، أو حتى نحن وعم نسمع موسيقى، أو بحيلا محل بالبيت أو بالمكتب. كما فينا نستعمله على منطقة الأرداف كمان لمدة 10 دقايق كل يوم. Vibratone Max فيكم تحصلوا عليه ب$88 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. شعرنا frisé وعم بعذبنا تنملسه، او بدنا نعمل brushing بسرعة لان اجانا مشوار ضروري ومش قادرين نروح عند الحلاق. هالفرشايه هي الحل. Straight Pro على الكهرباء، مصنوعة من اجود انواع السيراميك، بتحمى كتير بسرعة، وفينا نقوي او نخفف حرارتها مثل ما بدنا، واكيد فيها LCD screen تنحط الحرارة يلي بتناسب نوع شعرنا، وفيها توصل لل 230 درجه. يعني قد ما يكون الشعر صعب تمليسه، هال Straight Pro بتقوم بالمهمه وشعرنا بيملس بسرعة. فيكن تحصلوا عليها ب$36 بس وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. قد ايه بنعطل هم بس بدنا نقطع شيء، بدنا نشيل ال cutting board والسكين المناسب لكل شغله، والتقطيع بياخد معنا وقت والتنظيف كمان. بس مع كوب اكسبريس انحلت هالمشكلة. كوب اكسبريس هو سكين و cutting board بنفس الوقت، بقص لنا حيلا شغله بدنا اياها بثواني، بقص 10 مرات اسرع من الطريقة التقليدية، بقص الجزر، البصل، الخيار، الذرة، بطاطا، جبنه، دجاج واللحمة. كوب اكسبريس مزود ب ressort لتسريع عملية القص، ومزود كمان بقفل لسلامتنا لنضبه من دون ما ياخد محل. فيكن تحصلوا على الواحد ب $24، على اثنين ب $30. اتصلوا ب best seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. مين منا ما بحب مفروشاته وسجاداته، خاصة تيابه نضاف ومرتبين؟ ديتاش اكسبريس مسحوق واحد ووحيد رح يريحك من كل هالمسائل والبقع يلي برأيك مستحيل تروح. ديتاش اكسبريس فينا نستعمله للغسالة على الايد وفينا نرشه بخاخ. طريقته كتير سهلة على البقع، فاتر، زيوت، شو ما كانت كله بيختفي مع ديتاش اكسبريس وبسرعة. فينا نستعمله على الموكات، على السجاد، على الشراشف، على الكنبيات، فرشة التخت، وأكيد على التياب، حتى الحرير. مواصفاته فرنسية، وأهم شغلة إنه كمية صغيرة قادرة على إزالة عدد كبير من البقع وبثواني. بينظف كل شيء، والميزة الأهم إنه بيحافظ على نضارة الألوان. ديتاش اكسبريس هو كيلو بضاين مدة كتير طويلة، وفيكن تحصلوا عليه ب $40 بس وين ما كنتوا بلبنان. ما إلكن إلا تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم free delivery. مشكلة الشعر الزايد مشكلة بيعاني منها الرجال والسيدات، بس محلولة مع هير ريموفر يلي بتشتغل على الخيط هيك بطريقة كتير سهلة، بتخلصوا من الوبر أو من الشعر الزايد بالوجه، الحواجب والجسم. ما بتسبب جروح ولا حساسية ولا حتى وجع، على عكس آلات إزالة الشعر. هير ريموفر بتشتغل على الكهرباء ومزودة ب charger ومكوك خيط بضاين لمدة طويلة كتير. هير ريموفر سهلة الاستعمال، مش بحاجة لتستعملوا الخيط بإيديكن، بسهولة بتوضعوا مكوك الخيط على هير ريموفر وهي كفيلة بأنه تقوم بعملية إزالة الشعر بكل سرعة وسهولة. مع هير ريموفر صار فيكن توفروا على حالكن وجع عملية إزالة الشعر وحتى الجروح أو الحساسية يلي أغلبية مكانات إزالة الشعر بتسببون. ومش بس هيك، رح توفروا مصاري لأنه بس ب $32 رح تتخلصوا من الشعر أو الوبر بطريقة سريعة أنتوا بالبيت ومن دون ما تزوروا صالات التجميل. اتصلوا ب best seller على 01 44 55 55 وبس ب $32 بتوصل لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية وين ما كنتوا بلبنان. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV. Thank you.